ال Präposition auf Grund، انت مستواك B2 وبتعرف كل شيء عنه. خلينا نشوف. ال Präposition auf Grund بيجي بمعنى بسبب شيء وبياخد Genitiv، يعني مرادف ل wegen. مثال: Aufgrund des Streiks kommen die Züge nicht، يعني بسبب الإضراب لا تأتي القطارات. ولكن المعلومة اللي بجوز ما بتعرفها انه aufgrund فيك تستخدمه ايضا مع Dativ، ولكن بإضافة بسيطة واللي هي ال Präposition von، يعني aufgrund von، فبعدها بتستخدم ال Dativ. فبتقول مثلا aufgrund von Bauarbeiten kommen die Züge unregelmäßig، يعني بسبب أعمال البناء تأتي القطارات بشكل غير منتظم. هلا كلمة aufgrund ك Präposition فيني اكتبها كلمة واحدة أو فيني اكتبها منفصلة كمان auf Grund، ولكن لازم راعي انه Grund Nomen اصبحت ولازم اكتب حرف ال G كبير. هلا Duden بيقول لك انه فيك تكتب الطريقتين، يعني فيك تستخدمها ككلمة واحدة، فيك تستخدمها ككلمتين، ولكن بينصحك اكثر انك تستخدمها ككلمة واحدة. ولكن اذا استخدمتها كلمتين منفصلتين فهي ما لها غلط، ولكن لازم تراعي انه حرف ال G بكلمه Grund لازم يكون كبير.